عليكم اصدقائي صديقاتي. اليوم قررت ندير هاد la vidéo باش نوريكم la procédure ديال l'équivalence ديال les diplômes، معادلة الشواهد، خصوصا الناس اللي مهتمة بالهجرة لكندا على طريق Entrée express. ضروري غادي تحتاجوا هاد المعادلات الشواهد. المهم معادلات الشواهد ممكن ديروها، كاينين بزاف د les établissements اللي كيديروا معادلة شواهد، ولكن la recherche اللي درت لقيت ان WES parmi les meilleurs. علاش؟ الاجابة يعني كيجاوبوا rapidement، ما كيتعطلوش بزاف مقارنة مع les autres établissements. Après ما كيدققوش بزاف. كاينين des établissements اللي واخا كتخلصوا كلشي كيقدروا يرفوزيو لك ال dossier على ابسط حاجه. Voilà، donc هادشي علاش اختاريت انا WES وصيفط ليهم. Donc déjà تسجلت في le site، انا غادي نخلي لكم في صندوق الوصف le site ديالهم. تسجلت في le site، عمرت المعلومات ديالي كلها personnelles. Après درت le parcours ديالي د القرايه. Donc بالنسبة لي انا، le cas ديالي عندي bac plus 3. درت خرجت ثلاثة د الوراق. الورقة الاولى عطيتها لل lycée ديالي، عمروا لي هاد الوريقه هادي اللي كتشوفوها هنايا. انا غادي نوريكم كي خاصها تعمر. Après خاصهم يعطيوك les relevés de notes وتدي ليهم معاك une enveloppe اللي كيديروا لك فيها داك le relevé de notes، وهاد الوريقه معمره. كتعمر نتايا هاد la partie الاولى وهما تيعمروا هاد la partie الثانية وكيكاشتيو هنايا. Donc voilà، وكيعطيوك le relevé de notes. منين كتجي راه كيخشيو، كتفيريفي داكشي باش ما يكون حتى شي غلط، وقدامك كيخشيوه في داك l'enveloppe وتيسدوه وتيكاشطيو. انا نوريكم les enveloppes اللي عطاوني كيفاش دايرين. المهم هاد الورقة غير باش نتيستيو فيها ونوريو. اما انا déjà ها هما عندي هنايا les enveloppes déjà، voilà، déjà مصاوبين. انا نوريكم. Alors هنايا فاش كتجي خاصك تعمر هنايا، هذاك مهم هذا. منين كتخلص في le site ديال WES، انا تقريبا خلصت شي 1800 درهم مغربيه. Donc ملي كتخلص كيعطوك واحد le code، هذاك le code ديالك كتعمرو هنايا. Donc المثال ديالي انا، donc نديرو، المهم نديرو اي رقم، ماشي بالضرورة الرقم ديالي. مثلا هنا كدير سميتك وكنيتك، مثلا نديرو اي سميه. هنا السمية ديالك. Après هنايا ماشي لينا حنايا في المغرب، donc كاينين اللي كيكون عندهم اسم قديم وتيبدلو. Donc l'ancien nom، الا كان عندك ديبلوم فيه شي سميه اخرى كانت عندك وبدلتيها ديرها هنا. هنا la date de naissance ديالك. هنا l'adresse email. هنايا le nom ديال هذاك l'établissement، par exemple بالنسبة فين قريتي الباك، مثلا lycée، نديرو lycée. انا قريت في كيه تطواني، كدير هنا lycée، كدير هنايا البلاد وكدير la période اللي قريتي فيها. مثلا lycée 3 سنين، 3 سنين اللي قريتي مثلا الباك راه فيه 3 سنين، 5 و 6 وال bac. Donc par exemple من كدير 1 سبتمبر 2000 اللي عندك في الدبلوم، راه الدبلوم كيكون عندك فيه ولا les relevés de notes، ديرو 2003، تكتب صغير bien sûr، ما خصهاش تجي هنايا الفوق بحال اللي درت انا، حتى 1er. Juillet. Voilà. La spécialité, donc le diplôme, غادي نديرو بكالوريا. امتى خديتيه؟ في 2008 par exemple. La spécialité, donc شنو كنتي؟ Par exemple انا كنت littérature. Anglaise. اسمحوا لي على الخط حيت كنكتب بالزربه. Donc bien sûr خاصك تكتبوا بخط واضح. هنا la carte d'identité ديالك، donc voilà. وهنا la signature ديالك. La date اللي عمرتي فيها، donc حنايا on est le 1er juillet 2019. Voilà. وهنايا هاد la partie réservée l'établissement. Par exemple هنايا المدير ديال المدرسة كيكتب هنا le nom ديال l'établissement، ديال lycée ولا l'école اللي درتي ولا الجامعة ولا مهم السمية ديالها. هنايا le diplôme اللي خديتي، واش خديتي licence ولا ماستر ولا شنو عندك بالضبط، ولا bac+2 يعني technicien spécialisé ولا مهم. شوف le diplôme اللي مكتوب في الدبلوم تكتبو هنايا. هنا la date امتى خديتي le diplôme. هنا غادي تكتب الشهر والعام، هي الشهر والعام بلا سميتو بلا نهار. Donc حتى هنايا نحيدو هاد النهار بلاش، واخا ما محددينهاش، ولكن نديرو غير الشهر. Alors هنايا le nom ديال responsable، يعني داك le directeur اللي عمر لك، هنا غادي يدير سميتو وهنا غادي يدير le titre ديالو، يعني شنو هو، واش le directeur du lycée ولا شنو بالضبط. هنا التليفون ديال lycée ولا le téléphone ديالو، المهم de préférence ديال lycée ولا ديال l'école ولا شنو سميتو، و l'adresse email ديالهم professionnelle وصافي. وكي cocher هادي، زعما راه عطاك les relevés de notes. هنا les relevés de notes راه مع هاد le formulaire. هنا كي cocher ال cachet ديال lycée ولا ديال l'école ولا ديال l'université، وهنا la date. وكهنايا كتعاود تكتب هذاك le code اللي درناه هنايا في الاول، كتعاود تكتبو هنايا. Donc هذا هو la référence باش خلصتي. Mais خلصتي كيعطيوك هاد le code، كل واحد والكود ديالو. Donc ال code اللي عطاوك غادي ديرو هنايا، وهذه هي l'adresse اللي غادي تصيفط ليها les documents ديالك. Donc في كل enveloppe، على حسب اللي قريتي، في كل enveloppe غادي يكون ورقة بحال هادي، غادي يكون le relevé de notes. Le relevé de notes غادي تعطيه لك l'établissement، يعطيوه لك l'école ولا l'université ولا lycée ولا هذا. Par exemple انا عندي واحد l'exemple هنايا ديالي. Alors هما les relevés de notes ديالي. Donc par exemple les relevés de notes كيكون بحال هكايا مع هذيك الوريقه، كتجمعو كديرو في enveloppe وصافي. جي هما les enveloppes اللي عندي ديال l'école. هادي قريت في واحد l'école، ها هي الاولى، هذا ديال lycée وهذا ديال l'école الثانيه. Alors كنجيو هنايا وخاصنا نكتبو داك la référence اللي كاينه هنا، خصنا نكتبوها هنا وهنا وهنا. Voilà. وديك الساعات غادي نصيفطو ليه. خص ضروري يكون كاع les documents فيهم هذاك le code ضروري. Voilà. Donc كتشدهم هنايا، شتي انت هادي l'école الاولى، هذا ال lycée، هذا بالنسبة la licence. Donc كتجمع كاع les diplômes ديالك، كل وحده مسدودة وكتجمعهم في enveloppe كبيرة وكدير معاهم les diplômes ديالك، كديروا مع les diplômes ديالك. Voilà، مع الباك. خص ضروري يكون هذاك le code. خاص les copies ديال les diplômes يكونوا واضحين على حساب les diplômes اللي عندك، la licence، master، المهم كاع les diplômes ديالك في ال parcours الدراسي ديالك يكونوا واضحين وديرهم مع ديك les enveloppes وتسدهم ودير bien sûr l'enveloppe. ضروري هاد les enveloppes غادي دير هذاك le code اللي خلصتي به، داك اللي درناه هنايا، غادي ديرو هنا وديرو هنا وديرو هنا. ضروري تكتب WES référence ودير le code في كاع les enveloppes من هنايا من اللور ديالو. Alors من بعد منها في l'enveloppe الكبيرة كدير l'adresse ديالهم اللي هي هذه، هي l'adresse غادي ديرها هنايا. وهذه هي باش تعاود تراجعها باش ما تنسى والو. يعني كيقول لك غادي تشوف les relevés de notes ديالك يكونوا كلهم complets، ما يكون ناقصهم والو، ويكون سميتك واضحة فيهم، مكتوبة مزيان، ما يكونش فيها شي غلط، ويكونوا bien sûr كلهم clairs وكيتقراو مزيان، ما يكونوش ما واضحينش ولا ما مطبوعينش مزيان ولا شي حاجه. وهذه في الوقيته ديال باش تصيفط les documents ديالك. Donc هذيك la référence اللي هضرنا عليها، اللي قلنا هي هنا، قال لك تاكد بانها تكون في كاع les enveloppes كما قلت لكم دابا. Après les enveloppes، les relevés de notes soient placés dans une enveloppe signée par l'institution émettant les documents, laquelle doit aussi sceller le rabat au dos. Voilà, داكشي نيت اللي قلنا. Donc les relevés de notes يتخشاو في دوك l'enveloppe ويكون l'enveloppe تكون مسدوده. Voilà, les relevés de notes délivrés par. Alors, les formations les non académiques, les formations professionnelles par exemple, ils sont pas يعني ما مصاوبينش، ما مقبولينش بالنسبة ل WES. Donc غير les institutions académiques. Voilà. Très bien. Alors, veuillez ne pas envoyer de photocopie. Donc, les relevés de notes خاصهم يكونوا les originaux، ما يكونوش des photocopies. Alors, document relatif. هادشي ما تصيفطش les photocopies، ما تصيفطش les documents originaux. Par exemple بالنسبة les diplômes ما تصيفطش les originaux من غير الا طلبوه لك WES. Donc ما طالبينش، طالبين بالنسبة les diplômes photocopie تكون claire، donc صيفط ليها claire. Alors les formations و l'expérience de travail بلا ما تصيفطها. Donc هادشي بلا ما تصيفطو. Voilà. Alors ها سميتو le site ديالهم، دابا نكتبوا لكم في صندوق الوصف. ايوا ونتوكلوا على الله. مهم انا غادي نصيفط لهم ان شاء الله اليوم او غدا maximum. Une fois يجيني الرد راه غادي نقولها لكم. الله يوفق الجميع. مهم الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نهضروا على Entrée express، شنو هي بالضبط، شنو هي la procédure، شنو خاصكم ديروا، شنو هما الشروط، شكون اللي يمكن له يدفع l'Entrée express. ايوا الله يسهل، الله يوفق الجميع. Bye bye.